السلام عليكم، أنا أحمد سمير. أهلا بكم في فيديو جديد. في فيديو النهاردة حل عرض ماندي نايت رو داي 1. طبعا عاملين عرض الرو يعني باحتفالية للسنة الجديدة، عاملينه يوم واحد. طبعا هو صادف إنه يوم واحد يوم اتنين في أمريكا، فعملوا عرض الرو زي عرض الشهري قبل كده السنة اللي فاتت داي 1. بس قبل ما نبدأ عايز أتمنى لكم سنة سعيدة إن شاء الله. 2024 تكون سنة سعيدة وتمر على الجميع بخير، وتحققوا إن شاء الله كل اللي تتمنوه فيها. آه، قبل برضه ما نبدأ في الفيديو عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك. احنا خلاص وصلنا 2000 مشترك الحمد لله، عايزين نعلى أكتر من كده. واعمل لايك للفيديو لو عجبك، وخلينا نبدأ. افتتح العرض بمايكل كول وويد باريت واقفين في وسط الحلبة، وبيرحبوا طبعا بالناس وبالسنة الجديدة، وبيتمنوا للناس سنة جديدة سعيدة. وطبعا بيقدموا الحاجات اللي هتحصل في عرض الليلة دي، زي طبعا المباراة بين درو ماكنتاير ضد سيس رولينز اللي هتكون في المين ايفنت على لقب الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب، زي برضو المباراة على لقب الويمنز وورلد تشامبيونشيب بين ريا ريبلي وايفي نايل. وان في بطل سابق للدبليو دبليو اي هيكون موجود وهيعود في عرض الليلة. فطبعا بيعلنوا عن الحاجات اللي هتحصل في عرض الليلة. هنروح بعد كده على طول للمباراة اللي بين باكي لينش ونايا جاكس. لعبوا مباراة كويسة، فازت فيها في الآخر نايا جاكس بالبانش بتاعتها اليمين، نفس الضربة اللي خدتها باكي لينش لما نايا جاكس كسرت مناخير باكي لينش. وانتهت المباراة بفوز نايا جاكس. ورحنا بعد كده لكودي رودز، دخل للحلبة واتكلم على شينسكي ناكامورا، وقال إن أنت قبل كده عمال بتتكلم عني، والناس كلها بتدخل السنة الجديدة وبتشوف هي داخلة على علاوات إيه جديدة، إلا أنا واضح إن أنا متعلق معاك يا ناكامورا. فأنا قبلت بالتحدي بتاعك، ويلا ننهي خلافاتنا دلوقتي. فظهر له ناكامورا على الشاشة وقال له انا عارف ان انت وافقت، لكن انا عشان هنهي قصتك وانا اللي هكتب النهاية بتاع قصتك، فهديك فرصة اسبوع كمان تحلم، يعني تحلم كمان اسبوع. فقال له ان خلاص هي يعني المباراة بينهم هتتحدد وهتكون يوم هتكون الاسبوع القادم في عرض رو. ورحنا بعد كده لكوفي كينغستون، دخل هو وجاي اوسو علشان هيلعبوا امبريوم في مباراة تاج تيم. ولعبوا المباراة. شفنا أثناء المباراة إن جوفاني فينشي خد ضربة دروب كيك من كوفي كينجستون، وقع على راسه غلط. فأنا حسيت من أول ما شفت الصراحة الوقعة، فقلت الوقعة دي مش بشكل وقعة كويسة. فهو فعلا اتصاب في المباراة، وتوقفت المباراة يعني الدكتور دخل أثناء المباراة شغالة ودخل الحلبة، والحكم اضطر ان هو يوقف المباراة ويخلي جاي وكوفي كينغستون يفوزوا بالمباراة. بعد كده دخل ذا ميز للحلبة علشان يعمل فقرة ميز تي في، ويستدعي المفروض ذا جاجمنت داي. دخل اتكلم ذا ميز وقال ان الضيف بتاعي من ذا جاجمنت داي، ورحب ذا جاجمنت داي. ولقينا ان ارتروس هو اللي دخل ارتروس وقال ان جاجمنت داي كانوا جايين ورايا، بس انا اللي سبقتهم، وانا واحد منهم دلوقتي. انا عارف ان الناس كلها بتكره جاجمنت داي، لكن انا بحاول على قد ما اقدر ان انا اخلي الناس تعجب بجاجمنت داي. فقعد يتكلم مع زميز لحد ما دخل له دومينيك ميستيريو وجيدي ماكدونا. قالوا له انت مش في جاجمنت داي يا ارتروس، انت مجرد لعبة مش أكتر. إحنا كنا بنضحك أثناء المباراة اللي كانت على تحديد مين اللي هيخش في جاجمنت داي بينك وبين جيدي ماكدونا. فأرتروس قال لهم أنا دلوقتي القائد بتاعكم، وقال الجملة بتاع دانيال بريست اول رايز. طبعا بيعتبر نفسه ان هو في جاجمنت داي، علشان في الاخر يحددوا مباراة بين جيدي ماكدونا ودومينيك ميستيريو ضد ارتروس وذا ميز. وذا ميز قال لي ارتروس اوسام تروس رجع تاني. فطبعا ارتروس واخد الموضوع كله على اساس ان دي خطة من جاجمنت داي، انه يلعب مع ذا ميز علشان يفهم خططه مثلا او استراتيجياته.
فعمال يغمز طول الوقت لدومينيك وجيدي ماكدونا، يعني إن أنا معاكم وكده. شفنا أثناء المباراة إن أرتروس راح في الجانب بتاع جيرمين داي، وكان واقف معاهم، يعني قال لهم أنا معاكم. لحد ما جيدي ماكدونا قال له خلاص، مسك زاميز وقال لي أرتروس خلاص أنت قدامك الفرصة دلوقتي إن أنت تثبت إن أنت فعلا في جيرمين داي، اضرب زاميز. فأرتروس جه يضرب زاميز. زاميز هرب وضرب جيدي ماكدونا عشان يستغل زاميز الفرصة دي ويثبت جيدي ماكدونا ويفوز في المباراة هو وأرتروس. وطبعا أرتروس هو بيحتفل مع زاميز عمال يغمز ليه آه، جيدي ماكدونا ودومينيك ميستيريو، يعني ان انا كنت معاك وكده يعني. ورحنا بعد كده للمباراه على لقب الويمنز وورلد تشامبيونشيب بين البطله ريا ريبلي ضد ايفي نايل. ولعبوا مباراه ممتازه بصراحه. ايفي نايل قدمت يعني اداء ممتاز جدا، وريا ريبلي كالعاده بتقدم مباريات ممتازه. كانت مباراه كويسه جدا، استمتعت بيها بصراحه، وكانت مشوقه لي على حد كبير جدا من المباراه. لكن في النهاية احتفظت ريا ريبلي بالبطولة وفازت في المباراة. بعد كده رحنا للفقرة اللي هيعلنوا فيها مين البطل WWE السابق اللي هيكون موجود في عرض الليلة. ودخل في الآخر ذا مودرن داي مهراجا جندر مهال. الناس طبعا كلها كانت يعني ما كانتش مصدقة، وانا كنت مذهول، بس حسيت ساعتها عرفت ان في حاجة، في تويست هيحصل. قلت ان ده اكيد يعني بيدوا الجمهور حاجة هم مش عايزينها، علشان بعد كده يفاجئوهم بمفاجأة كبيرة. دخل جندر مهال واتكلم وقال ان انتوا عمالين بتعملوا بو عليا، انتوا مش فاهمين حاجة. كل الامريكان كده، امريكا كانت زمان فوق جدا، دلوقتي بقت تحت وفي النازل. انتوا ناس جاهلة. وقعد يشتم في امريكا وفي الامريكان لحد ما دخل وقعته زاروك. وبصراحة اتفاجئت ان زاروك هو اللي رجع. كان في كلام على كذا حد تاني، لكن زاروك مفاجأة كبيرة بصراحة، وكويس ان هو رجع. دخل زاروك ويتكلم مع جندر مهال، وبصراحة يعني بصوا هزقوا من الآخر. هزقوا بمعنى الكلمة في البرومو ده، وخلى الناس كلها تهزقوا برضه. قعد يقول لي جندر مهال انت ما تخشش وتتكلم عن الامريكان، انا هسمح لك تتكلم عن اي حاجة الا ان انت تتكلم عن امريكا، وانا فخور ان انا من امريكا. وقعد يهزق فيه هو والجمهور لحد ما جندر مهال اتضايق وبدأ يضرب في ذا روك. وذا روك بدأ يضرب ويرد عليه لحد ما عمل له بيبلز إلبو وخرج جندر مهال من الحلبة. المثير بقى للجدل أو المثير للاهتمام إن بعد كده لما جندر مهال خرج من الحلبة، مسك ذا روك المايك وقال إن أنا هنا في سان دييجو ومش عارف اروح اكل فين، انا جعان بس مش عارف اروح اكل فين. اقعد في المطعم الفلاني، اقعد في المطعم الفلاني، اقعد في البار ده، لحد ما قال ولا اقعد على راس الترابيزه او راس الطاوله. طبعا بيلمح على رومان رينز، ودي اول مره نشوف ذا روك بيتكلم عن رومان رينز من ساعه ما رومان رينز فاز بالبطوله. فهي شكلها كده رايحه خلاص ذا روك ضد رومان رينز في راس المنيا. بصراحة ما كنتش متخيل إن هتحصل. أما كان في كلام قبل كده في نص السنة اللي فات عن الموضوع ده، بس الكلام انتهى. فكون إن هو يرجع تاني فدي حاجة كويسة. هنشوف عداوة ممتازة بصراحة. بعد كده رحنا لمباراة بين زوي ستارك وشينا بيزلر ضد ناتاليا وتيجان نوكس. كانت مباراة سريعة، فاز فيها في الآخر شينا بيزلر وزوي ستارك. وأعلنوا بعد كده إن الأسبوع القادم هيكون في مباراة بين كودي رودز ضد شينسكي ناكامورا. وبرضه هيكون في مباراة على ألقاب التكتيم للسيدات بين بايبر نيفن وتشيلسي جرين ضد كاتانا تشانس وكايدن كارتر الأبطال طبعا. وبرضه أعلنوا إن سي ام بانك هيرجع في الأسبوع القادم. أنا كنت أتمنى بصراحة إنه يرجع الأسبوع ده، يعني كان هيكتمل العرض. لكن هم سايبينه للأسبوع القادم عشان يبقى في حاجة برضو محمسة للأسبوع القادم. ورحنا بعد كده للمين ايفنت، مباراة الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب بين سيس رولينز ودرو ماكنتاير. وكانت مباراة ممتازة بصراحة، استمتعت جدا بالمباراة دي. شفنا في نهاية المباراة تدخل من
جاجمنت داي، أو بالأخص داميان بريست ودومينيك ميستيريو ومعاهم الحكم. فدخل داميان بريست وعايز يعمل كاشن وهيصرف الحقيبة على سيس رولينز بعد ما ضرب سيس رولينز بالشنطة، علشان يتدخل درو ماكنتاير ويضرب داميان بريست ودومينيك ميستيريو عشان يمنع الكاشن ان هو يحصل، وينزل سيس رولينز ورماه فوق طاولة التعليق. لكن فسيس رولينز وعمل بيتجري على طاولة التعليق وراح للحلبة، خد درو معاه وعمل عليه الكيرب ستومب وثبت، وفاز سيس رولينز بالمباراة واحتفظ باللقب بتاعه. وانتهى العرض على كده. كان عرض ممتاز بصراحة، عجبني جدا. هي كان عرض احتفالي بس كان كويس، وعلى عودة طبعا ذا روك لوحدها كفاية. فتقييمي للعرض هو 9/10. قولوا لي آرائكم في التعليقات، وعجبكم العرض ده ولا لأ. ورجعنا بعد يعني أسبوعين راحة، فكنت متحمس بصراحة إن أنا أرجع أشوف تاني عروض المصارعة وأحللها. فخدت يعني إيه أجازة أسبوعين كده، عشان الأسبوعين اللي فاتوا ما كانش فيه أحداث في العروض. كان طبعا بيعرضوا الحاجات بتاع السنة اللي فاتت. فبس ده كان كل اللي عندي لفيديو النهاردة. اشترك في القناة لو مش مشترك، واعمل لايك للفيديو. كان معاكم أحمد سمير، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.